دوي بينا بحررجي منبع برقا علمي بينا يا حررجي بكشي محمد زبور جيران كان بينا كابا ولو بينا كبا ولو بينا أرسي بينا بالي بينا جمان بينا ولقا بينا إلو بابور بينا نمني علماء قبطي جيرو كما تمال لكامو كيسا همنا مكانا درسا ولتقبي يروسو كتبار سيسو انجرو ما جتا ربي جتين الله أكبر هنجي كنا نقو ما جتان الله أكبر أستاذ رامي الله أكبر أستاذ خيني أستاذ رايا أبا منجا نما حلال الرجال الشادا ترى هوا في ترى نمني هم بقلبي غيساقم قلبي بخيش غيساقم خمنا هم تجرب نبي تريمي نجارة تاني بكم جرتو سلامتا بيجزتك سلامتا أستاذ رايا سيد سلامتا سلامتا يجد رجال كلامه أبو بيجا كرخي سرا يندو في غيره غلي بقى كمتل سنجنا سلامتا سنجاني كرا أستاذ رايا سندبر سنا إساوجين تركي غاري بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما دوبك نجرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته حيه قرآن ربي يا سانا سجالو قرآن بيتي نما جاكميتي غفاقي سلالو نمني كان بيكو غنم ولالو وان خلق من بيكا يا قرآن نالو خليفة أرضيتي سجنا نالو كنجد إلهي دكم كندك مالو انكر ربي أجالو الرب بريبتنا نصري لأنه بالكهسي قرآن ربي يا سانا سجالو قرآن بيتي كران كراجالو بقى ربي كان لسنجي قالني كان ربي إسني كنّي موكنّو إسني كنّي الحمد لله جد إسني كنّي كنّو مو إسني كنّي لا تشوكي نما نمني كباتي بنام كنّو أرنجر كنّي كوبا كباتو كنّي تشوكي أستاهي غابة إسي كوبا لبان كام كينا بيجي كان كوبا لبان كنّي كاوان كابو غدر باتو ويا جدّي نانو جمّا كيساتنا ميتوكو أكيد سني ما الاثنين جيجي نما توكو توري هرغي كان غار مولتا دا كاي نانو كوتورا نانو كان غام ميلانين بي كاي وان سين بينه نانو كان كيسا غار مولتا دا كاني اما ماتين سالي كوتورا جران بلبلتي داچي اينيتي ماجرا سينوني يتا يجران منغدو ترى كيلمان اما بلي فرندنگلو اجيب باقو يا سباتي كي جلمو نمني توكو أسرع كاي مفتي بما يتولى كيسري جران مفتي بما نمن بيني جرا مفتي بما كيسري محمد علي يحيى جرمو مفتي بما كوني نما غار ملكاتي غسي سالي نوليلا أسرع كاني غابة جمع كوبتن لبيساني ركوبتن وانا ساني رتان علماء بيتك بجمع بيتو كان أجيب باقو يا سباتي كي هنجل منوتو لفا إسانا مرة جلو غافة سلا كيسا كارتات تباسين بكسالي رجلو يرو همتو كيسا غافة وكبتو كيس utuwwan laalaan harargee keessaa bakki qubatan jiru harargee sheekii harargeetti miti quba qaban shee Mahammad Zabuur sheeka harargeetti miti quba qaban sheeka islaamaati sheeka waacuuti miti sheeka dhiyaa harargeetti miti sheeka bahaa harargeetti miti darasaan Jimmaa guuttee jirtu waacuun iskoolaarship taateeti galatooma ulfaadhaa warri mana keessan keessa darasaa keessan sababa isin mana keessan keessa kaa'uutii ishee inni asii barsiisaa jira. yeroo jalqabaatiif biyyattii kana keessatti namni hamma shee Mahammad Zabuur darasaa walitti qabee hin jiru. Reekoordii cabse jaarsi.
قبيلتني الله أكبر أبو أنقل وقبيلتني صح يروج القباتي بيجتي توبيا كان جسد نمني هم كوتي بقى كل سنة ولا ما أرجع جري جري يادو جراتوني محمدا لكن توكبار رت نمني هم جالسة كنا نما ولتكابه نما كنا هوندا يروتو كيتشا ريكيتشا تأي واي تبوراجيرو أتكاتا كتينجيرو أوروميا متي توبيا كسنجيرو كابا ولو بينا كبا ولو بينا داوي بينا باهرجي منبع برقا علمي بينا يا هرجي بكشما مزبور جيران كان بينا أرسي بينا بالي بينا جمان بينا ولقا بينا إلو بابور بينا نمني علماء قبتيجرو كما تمان لكامو كيسا همنا مكانا درسا ولتقبي يروتو كتبار سيسو انجرو ما جتا ربي جتين الله أكبر هنجي كنا نغو ما جتان الله أكبر غافا إني بيقو بها سوندن دينيو تو إني جروها سيجنا فرتي ربي مرانا كنا جيفتا غافا إني بيقو في التيتين ينما بيقو في التفاسو بينا قايدان كين فارسا انجرو ناني ممن نندوبت ناني ممن هم فارسي ليكو بقى باتا أمو أمني واجو أنا دمبيك وقاسو دمدران بيك وقاسو دمدران نوفي من يسابا أسي جولي كينيا كان نوفي قلت كلمة شاكي ساكي باس وما قبضاني الجلال تقواتو فوقوز وقاسو دمدران نوفي أمبيا كان واجو أمم بيك ورنا بيك ونبيك أتايا وانا ورنا بيك ونبيك أتايا دمبيك واجو وكلا جتيران تنوان تكاتا جتير جين بيك واجو ديرا جتيرين نما جتيرين جت ما جت ربي قسني واني سنين جدا جول بشانا سيبور كمالي وري أسيون وبوهم بين ويتين ونقب لو أسي برتكا يبقى كبرانو جويتين ونقب واسيد يبوتو كناف وانقب دبيكي وانقب دسكناف جبه فتو إنغاتو كتير جتا دينا سرابوا نمني موبايلي لا واربي سبرت بيكو قبو من موبايلي كال فاسي ناغرسيس نمو موبايلي را أكاونتي کا بول فاسي ناغرسيس أكاونتي نمني کا مقفكي Eenyuun namni akkaawuntii moobaayilii qabu 500 taatu 200 taatu 1 taatu 10 taatu 500 taatu 50 taatu namni qabu qofti ol baatu. Oogau meerre nagar. Waan rabbi si biratti beeku akkaawuntii isaanii meeqee akkaawuntii isaanii kana nagaraati. Nigri baankii kuma tokko torbaatanii afur nigri baankii argamu dura koi fira sirikii argamu sirikii. السلام عليكم أستاذ ريان جال نجنبي حاسوا يسنجم مچيسو تبتيمي ما جت ولي قلبي أستاذ ريان حاسوا يساقو مفتري نشيدا يساقو مفتري هادمو ما أبدا وريت لو لا بركو يو نقوله نبونو زنباتو جروجا وانا ده ولي قلبي أستاذ ريان نمني يساو جالتا نجي سليمي نمني يساو جالتا جتي مالي ريفو كل من نتا والباسيمي ما يجتن درجون أستاذ ريان جالتو أرشمكما خدام كلاني نما ديدم أسرة الرباط درجون أستاذ ريان جالت فشيخ النشر مزبور جالت أستاذ عثمان با هوت بكمتنا هوت لا سنفتيتنا بكتنا هلو لا درجون أستاذ ريان بمن جالتو سيدي أنا نيو ربنا فريق والتو كريستاليكا أرشما حاصل سلال السلام عليكم جتريكا حاصل بيسري فاتو أرشما كما خلاني نفسك مايت خير ديس نفسك هات إني مكان كي أوسع شيء أستاذ رأي يوجد ديس الله أكبر كما خلاني نفسك ديس نبي سقول أستاذ رأي يوم كي تكنا وجهك تسمعنا سيهو أول إدارة تواتر وعليكم السلام كما خلاني أول خير ديس شيخ عبد الجواد المفجر برغر شيخ كما خدام كولا راكي شتري سري كانو جرابر ولداني تمتر كما خدام كولا درجة كول ونيا نهي سجل جلتو رزقي بكتنا سحاقل كيني نمري ستفتو دبر سحرا هو مالتاته الله أكبر هو مفجر هو ما شاء الله سبو راكي شتري سري كاني دمي عندي بر درجة كول كما
خطب فلان خطبت خاصة خطبت قلت هرم بنا خجمت دروس نادبس كما هرم كرم تفتن يا خطبت خطب بيجوكو خشى رأي وجه سلام تقول بره خطب بمه مدرك الرجب هم كنت وزير تولبي رجال الراس بيه كما فريق كان فودا ناو بايبه أيه كما فريق رجال كفودا بيه خالي ورجال كان جالب كما فريق نجيه هيا بيه